انت لازم تحب حتى لو ما حبيتش الشخصيه بتحب غالبا التعقيدات اللي جوه الشخصيه اللي أيوة هو انت ده بتحب منطقه كمان. بالظبط. فساعات يقول لك خلي بالك يعني انت هتحب منطق شخصيه ارهابي بجد والله فعلا بيحذروكوا كمان من كده. لا هو احنا كده الموضوع اصله مش ناس شويه بتكبروا اللي هو تروح بقى عند دكتور نفساني وتعمل مفيش الكلام ده. انت بس بتذاكر كويس مفيش الكلام ده اصلا، مفيش الحاجه دي. انت ممكن تعيش بجوه وانت بتعمل همام عطيه تبقى انت مودك كده، نظراتك فيها شويه حاجات، في شويه حقد في حاجات، في طريقه كلامك في البيت البحر والطاقة الحلوة. بس كده. بص بقى كيمو، انا طولي 183 تمام. في 2 بس بصور معاهم في مصر، كل ما اصور معاهم ابقى قزم. احمد انت ايه يا عم، اتكل على الله. احمد فهمي وجامايكا محمد علاء. اهلا بيك. هلو جامايكا. انا طويل من زمان. انت طويل قوي يعني. انت طولك كام بس معلش؟ 190 189 190 على حسب المود. 92 لا 92 مين؟ ماشي. لا انا اول مره اشوفك. انت شفت عامل ازاي؟ مش انت دلوقتي هو بيسلم عليك تخض الولد؟ بسلم عليك. لا انا في التلفزيون بيبان انك طويل بس مش كده. لا الواد صورة لا انا اتخضيت. اللي شافك عمل جامايكا. في برضو لحظه هبه الهيبه بقى اللي هي ايه. بص احنا مش هنشرح يعني، مش هسألك عن جامايكا عشان الناس عارفة، بس انا هجاوب على السؤال. جامايكا لان انت كنت دي جي وكان اسمك جامايكا. كان بيكتبوا الفلايرز اللي بيطبعوها بيكتبوا دي جي جامايكا وبتاع. ده بقى من ايام، ده من امتى ده؟ ميريلاند مثلا 98 مثلا. ما كانش في وقتها حد عارف جامايكا دي اصلا بلد يعني، لسه ما اكتشفوش البلد. ما كانش معروفه الاسم يعني. قالت لي واحده كان انا اسمي اسم بنتي ابني جامايكا. قلت لها لا دي بلد. قالت لي لا والله كنت فاكرها ورده. والله في الجامعه الكلام ده. كانت فاكره زي اسماعيل كده. جامايكا اسماعيل محمد علي. طب احنا دايما عامه باسل هو اللي دايما بيجيب الحاجات الفنيه والسيلبرتيز صح. هو دي حتته جدا في البودكاست، وانا دايما حتتي دايما ببقى ورا الناس العلم والساينس وكده. ودايما قبل اي حلقه بقعد ريسيرش وبقعد ادور على الناس دي عملت ايه، وبقعد اعمل كميه سيرش واذاكر واعداد قبل ما نبتدي. انت يا مان حيرتني. قعدت ادور قد كده مفيش خالص. لا الموضوع صعب. ده لذيذ جدا يعني. احنا نقدر نقول ان احنا جايبينه، وهو طلع في برامج على فكره كتير بس دايما بيطلع يتكلم على الاعمال بالظبط. ما انا قصدي كده. كنت حاسس بايه وانت بتصور المشهد ده؟ كنت حاسس ان انا مقشعر شويه عارف الحاجات دي. بس احنا النهارده جبناه البودكاست يا جماعه. احنا جبناه بالعافيه عشان احنا انا وجامايكا صورنا مع بعض كتير قوي وتعبنا وبردنا مع بعض كتير جدا. فهو جه البودكاست عشان نعرف بقى من هو جامايكا محمد علاء. ايوه. انت منين يا صاحبي؟ انا اتولدت في حلوان، في حته الغربي، حته اسمها الشارع الغربي في حلوان. وبعد كده عشت طفولتي كلها في وادي خوف برضه. فاهم اسمها غريبه. ايه ده حلو. كانوا بيسالوني في الجامعه انت منين؟ انت من وادي خوف. ايه ده في سينا دي ولا ايه؟ وادي خوف ده بدوي. وبعدين انا فكمان لايق يعني الموضوع ماشي. وادي خوف دي في حلوان. وادي خوف قبل جامعه حلوان. اوكي. منطقه كده، فانا عشت فيها وتربيت فيها لحد سنه كام؟ لحد ما دخلت الجامعه. ده انت يعني شخصيتك كلها من وادي خوف. ايه ده، ايه اللذاذه دي؟ طب وعامله ازاي المنطقه دي؟ منطقه هاديه جدا، غير حلوان. مساحات كبيره بقى للكوره، بيلعبوا كوره كتير يعني جدا وكده. كل الشوارع بتلعب كوره لان كان مغري جدا. المسافات بعيده جدا بين البيوت. اوكي. فالشوارع كبيره بزياده يعني ممكن نلعب في مكان وعربيات تمشي عادي في جنبينا. ايه ده لذيذ الحوار ده. وفي حد من لعيبه الكوره كنت تعرفه زمان في المنطقه؟ لا محدش هيعرف. يكاد يكون يعني. انا كنت انا واسلام اخويا، انا ليا توأم
فعلا غير متماثل. ستوب معلش لحظه بس. هنا انا اتدخل. ايه ده؟ في اتنين. احنا بنصور يا باشا مسلسل دلوقتي مع بعض، تالت مسلسل مع بعض. تمام. الحراملك واحمس الله يرحمه وبين السطور بنصوره دلوقتي. فجي في يوم قاعدين انا وجامايكا على طول بنقضي كل البريكات مع بعض وبنصور مع بعض وبنعمل كل حاجه مع بعض، فاهم. ففجاه على رابع يوم تصوير كده لقيت واحد داخل عليا كده اللي هو شبهه بس مش شبهه قوي يعني، فاهم يعني، ينفع اللي هو ابن خالته ابن عمه حاجه كده، واقصر منه يعني. هو كان بياكل اكله 100%. لا بياكل اكله مثلا لو حجزوا لهم في الجيم بيروح هو الكلاسين، عارف انت، فاهم، اللي هو اقصر منه جدا وشكله مختلف تماما، وشكله اللي هو عارف انت الرجاله الشغيله اللي هو تحسه مدعوك في الكوكب، فاهم. بس بسلم عليه بقول له ازيك وبتاع، انا صاحب جامايكا وبتاع، انا اخو جامايكا. قلت له ايه ده اخوك كبير ولا صغير؟ قال لي التوأم. هجيب لك صورته عامه عشان تتخيل. لازم اصلا نجيب صورته. تتخيلوا هم بيبقوا واقفين جنب بعض كده، فاهم. اللي هو ليه طلعنا بطايق لناس قبل كده؟ ايه في ناس ما صدقوش. ايوه بقول هزار لحد يعني انا وانت ننفع توينز عن هو واخوه. ما تهزرش. يعني حاجه. لا بس في منكم في من بعض. بقول لك قرايب بس مش حتى اخوات. احنا هنحط الصوره والناس هتحكم. فانت واسلام انا في لحظات بمثل فيها بقول مها مراتي بقول لها اسلام شخصيات. لا اللفه في الوقفه الزاويه دي في البونست ده هتلاقي بون ستراكشر في طبعا انا مش عشان ده انه الدنيا يعني حلو اللوك ده هنتكلم عليه كمان شويه. بس نرجع بقى انت واسلام وبتلعبوا كوره احنا كنا بنلعب كوره، كنا في الشارع الاول وكان كل الناس بتتفرج. العيال دي ده بيعملوا كده ليه؟ وبنلعب مع ناس اكبر، ما كناش بنخاف نتخبط، وطبعا العضلات غير وكل حاجه، واحنا شايفين كده صغيرين، بس كنا نينجا في الكوره. فتنبأوا لنا بقى الناس كوره جدا بتلعب بجد. لا نزلنا صورنا تحت. عرفت ليه انا جايبك هنا اهو؟ عشان لو اتزنقنا يعني ننزل نلعب. دي الطفوله يعني البروفيشنال. لما وصلت لمرحله افضل لعبت في الدوري شويه، كان شبه كده بالظبط. لعبت في الدوري يعني درجه كام؟ قطاعات الناشئين. اوكي. يعني انت لعبت كوره بجد. ودخلت واتمرنت واتصبت يعني ورحت كذا نادي كده ولفينا. لذيذ. واسلام كان مركز بتاعه كان رايت وينج، وكان سريع جدا، اسرع مني. يعني البرجل بتاعي انا كبير جدا بس هو حركته اسرع اكيد. فكان طياره ميسي يعني زي ميسي ورونالدو. ملفت اكتر مني كان. انا كنت تنك جدا وانا بلعب كوره، يعني كنت شويه برباتوف ستايل، باستوري مش عارف جو ابراهيموفيتش ده. امسك كوره والعب براحتي بس رخم يعني، بارد، لعيبه بارده كده. بتشجع مين في كاس العالم؟ والله في كاس العالم انا كنت بشجع البرازيل. كنت متوقع البرازيل هتوصل لشيء يعني، ولعبوا بفرق او السكواد اللي كان معاهم يعني ما كانش قد كده. ما كانش قد الموضوع. دلوقتي بقى فتنس كمان بيفرق، في العيال كلها كده صغيره وفاهم يعني مش هيعرفوا. الموضوع بقى مغربي دلوقتي يا معلم خلاص. لا المغرب حاجه اعجاز، صدمه وفرحه يعني. انا بقيت مش طبيعي، حسينا كلنا احنا مغاربه فجاه كله. وانا كنت في المغرب السنه اللي فاتت، السنه دي في اولها، فعرفت علاقتهم بالكوره. الجماهير كان ساعتها كنا بنتفرج على الماتشات هناك في المغرب بالكاس افريقيا، وكسبنا المغرب وبتاع وهنيئا لكم كل الناس بقى هنيئا لكم لحد ما زهقنا. بس علاقتهم بالكوره في المغرب انا بقى حسيتها دلوقتي. انا قلت اكيد الناس دلوقتي طايره في المغرب. لا هو المغرب ما مقلوبه يعني بالنسبه لهم اللي حصل ده. لا يا جماعه اللي حصل ده مش حاجه طبيعيه اصلا. كتبوا التاريخ ده مش حاجه طبيعيه. هم خلوها حاجه طبيعيه يعني. خلونا احنا في حته لازم نركز. لا هم عرفوا الناس انها تتعمل يعني. لازم نركز بقى عشان كده مش هينفع، لان احنا جامدين برضو. لو احنا مش مصدقين ان احنا جامدين، بس هي دي المشكله. انت كنت بتلعب انهي بوزيشن؟ كنت بلعب 8 و10 و9 على طول قدام. في المثلث ده. فانت فعلا جو يعني في ماتشات في 8 و10 و9 هو زي الاتاك ميدفيلد والسترايكر صريح. ده ليهم ارقام يعني.
مؤخرا انت كروي جدا. اوكي طب مش هنخش في الحته دي عشان انا هطلع يعني ايه دونكي، فانا مش عايز احرج نفسي اكتر من كده. فانتوا كنتوا بتلعبوا كوره وبعد كده وفضلتوا عايشين في المنطقه دي لحد الجامعه. دخلت درست ايه بقى؟ بص بقى، انا كنت عايز، انا فجاه يعني عايز اروح التمثيل، مش عارف حلمك. مش عارف ازاي، مش عارف اعمل ايه. عرفت المعهد فنون مسرحيه فيه اختبارات وحاجات ومعلومات كل شويه. انا فوق دي حوف بقى، انا بعيد فاهم. حلوان اصلا علاقتي بيني وبين الكوكب. الناس لازم اركب مترو ساعه وربع. ف لا رحت المعهد لما قررت ان انا اروح يعني خلاص. لقيت النتيجه بتاعت اللي هيدخلوا السنه دي قبل ما هم راحوا اختبارات. المترو اخد اكتر من خلص. ساعه ونص. انا فاكر رحت النتيجه وهتقولي ونجحت بقى واتبسطت قوي. ما لقيتش شيء. لقيت ناس فرحانه وناس زعلانه، وانا بقى بيقولوا لي السنه الجايه بقى ان شاء الله السنه الجايه تعالى بدري بس. ففكره ان انت تستنى سنه دي مش فكره صعب. غريبه، فكره غريبه جدا صعبة الاهل يعني. طبعا. انت كنت خلصت مدرسه ودلوقتي جه وقت الجامعه، فانت بقى هتخش جالي خدمه اجتماعيه كفر الشيخ التنسيق. فمش عارف اصلا فين ساب اسيوط عادي. فمش عارف هعمل ايه. ففي يوم كنت مستني والدتي الله يرحمها في عند محطه المترو، وقاعد بقى مش عارف، انا دماغي وقفت ساعتها. برضو زمان احنا صغيرين مش عارفين نفكر. فلقيت واحد صاحبي نازل معاه بروشور بيبي بلو كده حلو بتاع، اسمه اسلام، على اسم اخويا برضه. اسلام ايه ده كنت فين؟ قال انا كنت في حته اسمها 6 اكتوبر. قلت له ايه دي؟ تعالى طيب تعالى. قال لي ده في جامعه هناك وبتاع، جامعه 6 اكتوبر. قلت له تعالى. فقعد جنبي الرخامه كده عند المترو، وفتحت اخر صفحه فيها كليه علوم اجتماعيه، قسم علوم سياسيه، قسم علم نفس، قسم علوم مكتبات، قسم علوم مسرح. علوم مسرح. اوكي. وكانت ب 1000 جنيه، فكان حاجه برضه. بس غالبا وقتها كان 1000 جنيه كتير. لا 1000 جنيه ده كان هتلاقيه هزار. مش مشكله بقى، انا ممكن اشتغل بس هتعرف تعملهم يعني قصدي. تمام يعني اي حاجه تحصل. فقررت اللي اروح بقى. رحت برضو معاه، قلت له بقى معايا هتروح يا عم المشوار؟ قلت له هتروح، ما مش هروح ازاي؟ فين 6 اكتوبر دي؟ ما انا رحت بقى ونزلنا بقى رمسيس، ونركب من رمسيس نطلع اكتوبر. كانش في محور ساعتها، كان من واحات باين. طريق الواحات. ودخلت وقدمت ومبسوط جدا، وهروح بقى اجيب الملف بتاعي من كفر الشيخ وبقى ومبسوط. هتنقل بقى ملف. فعايز اقول لاهلي محدش فيهم كان يعرف ان انا عايز اخش تمثيل او فما عرفتش بصراحه. خفت اقول لهم ان انا هدخل تمثيل، فقلت لهم هدخل علوم سياسيه. دي كانت علوم سياسيه قسم تمثيل بس. فبدات ودخلت وما عرفوش. وانت في علوم سياسيه وانت في علوم مسرح اصلا. اول سنه بتدرس كل الاقسام، اعتقد في منها في الجامعه الامريكيه كليه العلوم الاجتماعيه. وتاني سنه بتتخصص تختار بقى. اوكي. فانا عايش تمام يا محمد، انا بظبط لك شغل في السلك الدبلوماسي. انا كلمت لك اصحابي، فعلا كلم اصحابه وناس في ما تهزرش في الخارجيه وبتاع، وفلان ويقول لي اسمه فلان محمد، وانت كمان طول وايمج هيبه في هيبه معينه طبعا. وانا ساكت. الكذبه لما بتكبر يا مان ساعات بتبقى وسعت. فدي كانت مرحله صعبه جدا لحد ما جيت اختار بقى القسم. وهنا كانت فيه مشكله تانية. اخترت قسم مسرح، واقف بقى نكتب رغباتك قسم مسرح. فقال لي سوري ما عندناش. فقلت له مش فاهم ايه ما عندناش يعني شؤون الطلبه والبروشور. لسه ما فتحناش القسم مكتوب بس لسه ما فتحناش القسم. اوف بعد ما درست سنه يا مان. بعد سنه. فدي كانت صدمه، ما عرفتش اعمل ايه. بقيت عامل زي الطفل الهلهول كده قاعد يعيط في الشارع. رحت طالع بقى ماشي في الشارع كده، فالناس بقى ايه اطلع رئيس الجامعه، اطلع يمكن يا حبيبي اطلع يزقوني كده ايه كام مبنى لحد ما لقيت نفسي تحت مبنى رئيس جامعه الدكتور احمد عطيه. فطلعت بنفس المحمد دكتور انا جاي يعني مش عارف مش فاهم حاجه. انا مش جاي، انا بقالي سنه. فيا حبيبي ما عندناش طلبه يا حبيبي، فاهم؟ فقلت له طب اعمل ايه؟ انا بعمل ايه مش فاهم.
انا عايز امثل، بترعش قدامه مش فاهم اعمل ايه يعني، كل حاجه وقفت. صعبان عليا والله. حياتك وقفت. أيوة. فقال لي يا حبيبي طب جمع لي 30 طالب من الدفعه. ما تهزرش يا مان. اقسم بالله، وانا هفتح لكم قسم. كنت بكلم رئيس الجامعه، فجامعه 6 اكتوبر وبتاع وناس حلوين وفلوس، فيبقى هو بيتكلم صح، ما فيش حد في النص يعني، ده رئيس الجامعه. This podcast is powered by VU, a mart in an app. فنزلت بقى ايه بروشورز، الموضوع ده. نزلت بقى بالبروشورز دللت وشغال. بقى، دللت على 30 فعلا طالب. فعلا. كان في واحد صاحبي في ظهري اسمه وليد فريد، كان عايز، هو كان بيلعب جيتار وكان فنان بقى، وعايز موافق وعايز يخش معايا قسم مسرح، وكان في حوالي 4-5 كانوا مقررين، بس بتقنع بقى دفعه كامله انك هتدخل مسرح ومش عارف ايه، فشويه بيزهقوا. انت عايز تغير له مسار حياته. انت بتقنع واحد مستقبله غيره. كله. فنجيب ناس ونمضي وورقه ونمضي فلان ويكتب رقم بطاقته ومش عارف ايه، بقينا نمضي ناس لدرجه اخر 10 كانوا في ال 30 دول. انت مش بنقنعه بالفن بقى او التمثيل، بنقنعه ان انت يا عم كنتاكي وجبة انت مش هتذاكر يا عم، انت هتنجح على طول، فاهم؟ بنقنعه ان انت مش هتعمل حاجه، هنرقص وهنمسرح، ويعني الدنيا جميل. هنبسط. والله في ناس مضت ودخلنا وفتحنا القسم وبقى نفس قسم السنة؟ ودخلنا الدكتور احمد سخسوخ بقى، كل دكاتره المعهد جم اتعينوا، القسم اتفتح رسمي. وتاني سنه بقى الخريج نفس المنهج بتاع معهد فنون المسرحيه، بقى الخريج من الدفعه بياخد كارنيه عضو عامل، يعني خريج، انا عضو عامل في النقابه. واو. بسبب القسم ده. لحظه، يعني انت يا جماعه جامايكا يبقى السبب ان جامعه 6 اكتوبر ابتدت فيها قسم تنفيذ مسرح علوم بالظبط. المسرح. يعني اللي طلع بقى متخرج من الجامعه دي يشكر، يبعت له بقى رساله. هم قفلوا شكر. القسم دلوقتي. وكانت هي قفلوا هي كانت يعني سنه. قعد حوالي 10 سنين او قفلوها 2011 باين او حاجه كده. يعني الدنيا ابتدت تهدى شويه عشان ما فيش، كانش فيه اختبارات. فكان دي كانت صعبه قوي، لازم عشان كده معهد فنون مسرحيه فيه اختبارات انك تشوفك عندك شيء ولا لا، عشان الدراسه هتفيدك ولا لا. مش هنعلمك اكتر، لازم يبقى انت عندك شيء نطوره لك. فيمكن عشان كده ده قفلوه. قصه يعني غريبه. قصه لولبيه. انا عندي سؤال، تصدق انا يعني عمري ما سالته لحد ممثل يعني. إيه، انت كنت عايز تبقى ممثل وحاربت اوبسلي، ده اللي انت عملته ده اسمه محاربه، يعني حاربت عشان تبقى ممثل. وانت ليه كنت عايز تبقى ممثل؟ ما اعرفش، انا ماني جربت وانا في ابتدائي، كان في مسرحيه عايزيني فيها، وقعدوا في مدرسه هتجري ورايا في الحوش كده، بتيجي بقى معانا هنا تعالى معانا هنا. فرحت وانهضي ايتها المراه العجوز وبحاجات وبضحك ومش فاهم. بس ما اعرفش، يمكن علاقتي بالمزيكا هي اللي خلتني احس حاجات واحس ان انا عندي شيء. بس انت لما كنت مصمم انك تبقى ممثل وحاولت وكذبت على اهلك كنت عايز ليه؟ يعني شهرة ولا الاستمتاع بالشغلانه؟ لا ولا انا عايز ابقى يعني انا يعني مثلا انا بعمل اي حاجه، حتى لو بلعب سنوكر انا عايز ابقى مميز في دي. عايز تشوفني مميز، ما بحبش حد يتفرج عليا في حاجه بحبها بعملها وبشكلي اي كلام، يعني ما اعملهاش خالص. يعني ممكن ابقى أو حاجه بتستفزني اعملها. شفت واحد بيلعب فيت تو بلاك في الشارع في الجامعه في المول بالجيتار، وانا بحب ميتاليكا جدا، فقعدت جنبه واتضايقت جدا ومبسوط جدا، بس متضايق لان انا مش عارف اعمل زيه. تلعبها. فانت وانت لما رحت عشان لما دخلت التمثيل، انت كنت اصلا بتلعب مزيكا؟ كنت بحب المزيكا وبعمل حفلات فده كان شغال. ده ابتدى امتى؟ لا لحظه، بتلعب ولا بتلعب آلات لا موسيقية؟ مش بلعب آلات موسيقية، كنت بس بحب المزيكا. بتحب مزيكا بس؟ دي جي وميكسينج وحاجه كده. طب لحظه، انت ما قلتلناش ايه اللي حصل لما اهلك عرفوا ولا ما عرفوش؟ لا هو لما والدي عرف كان في سنه ثالثه، امي الله يرحمها عرفت، والدي الله يرحمه لما عرف اتخانقنا وانا ساكت جدا مش عارف في سنه ثالثه. لا ماما عرفت سنه تانية. قلت لها، فقالت لي اللي انت عايزه حبيبي، انت شايف نفسك ايه في الموضوع العادي ده. هم دايما الامهات دايما يا جماعه. الام حب الام ده فظيع. والدي متضايق بقى، فزي ما تقول كده سبت البيت
وقعدت في المعادي. هذا الموضوع كبر. سبت البيت ولا اتطردت من البيت؟ في فرق. لا هو ما مش هيطردني، هو مستحيل يطردني. هو ممكن يقعدني بره البيت لو اتاخرت مثلا، زي ما تجيش بعد لو جيت بعد الساعه 12 مش هتدخل. ما تخشش. مش هدخل فعلا. حصلت. احنا نفس الستايل. فمشيت كده وقلت لهم انا فين عشان ما تخافش. وقعدت عند حد من اصحابي في المعادي وبدات بقى. اول ما شافني في التلفزيون اتبدل كل حاجه. اتبسط بقى بيكلمني اصحابه اللي في الميديا، بقى بيكلمني اصحابه الله يرحمه. فمفخور بيا جدا يعني. الله يرحمه. حلوه دي. كانت ايه اول حاجه بقى؟ كان مسلسل رمال، كان في MBC. كان لا بص الصدفه، بص بقى يعني ربنا لما يعني قصدي مش ده مش لا انا كنت في حفله، مش حد صاحب بابا. لا انا كنت في حفله وكان في بنت اعرفها كان عندها كاستنج ايجنسي كده، كانت موجوده في الحفله. هاي جامايكا، هاي يوم الاربعاء الساعه كده انت فاضي؟ قلت لها تمام. ايه طارق العريان بيقابل ناس ممثلين؟ قلت لها نعم طارق العريان قفل المزيكا وبتاع. تقولي ايه؟ حصل بالظبط. فمسكت بقى الموضوع ده، وكان مشكلتي ان انا البس حلو وعندي جامعه وحضور ومسرح فهتبهدل ايوه لا بتبقاش عايز تلبس اللبس من اول اليوم ده عشان وانت انت بقى كنت في سنه كام دول ساعتها؟ سنه ثالثه. اوكي. وعندي بروفات، وبروفة المسرح دي حاجه مقدسه جدا، لازم تحضر بروفات كتير قوي عشان تبقى كويس على المسرح. فروحت بقى. دي كانت البدايه اللي اول مره اشوف كاميرا في حياتي، اول مره امثل. انت من اول اوديشن ظبطت معايا؟ دخلت الميتنج لقيت طارق العريان واحمد السقا زي ما انتوا قاعدين كده، فمش عارف اقعد ولا اعمل ايه ولا اسلم عليهم. افضل واقف. كانوا بيعملوا تيتو، كانوا لسه جايين من بورسعيد اعتقد، كانوا أيوة. بيصوروا تيتو في الفتره دي. فايه ده، قعدت نفس المكان ده كده انا مش فاهم حاجه. انا فجاه كده بقى في طارق العريان واحمد السقا وانا. فانت بتعمل ايه؟ تدرس ايه؟ ده مين بيدرس لك؟ السقا طبعا مسكني طبعا، وخريج معهد، تو بيدرسني كذا ومش عارف ايه وكذا وكذا. الله مش عارف ايه. طب بتعمل عرض ايه؟ بعمل معاه كذا العادلون. يا الله العادلون بتعمل شخصيه ايه؟ فسخنا في العميق. سخنا. وطارق ساكت. طارق ما انت مش عارف هو بيضحك ولا متضايق ولا زعلان ولا بوكر فيس معين عجيب فظيع. مش عارف ايه ده. فماشي يا محمد، ماشي طيب خلاص. مشيت. كلموني قالوا لي تعالى امضي. عملوا فيم تالنت وعايزين ممثلين، ومضيت عن طريق العريان. عقد بقى لسه عندي لحد دلوقتي. ده اول حاجه من اول مقابله. عملوا لك اوديشن ولا بس كانوا بيتعرفوا عليك؟ عملوا لي اوديشن، بيشوفوني كده. كان مش عارف مشهد كنت عامله في مسرحيه او حاجه كده، عملت لهم حاجه كده. هم بس هو شايف هو ما دققش كتير في التفاصيل دي يعني. هو شاف الخامه، شاف فيها حاجه، عنده شيء. اول ما قال لي اتكلمت ما كملتش حتى، مش قال لي خلاص اوكي. فمضيت. وبعد كده فجاه قالوا لي تعالى MBC عايزين يشوفوك. شافوني، رحت ماضي عقد تاني. الحاجات دي بتحصل في شهور بسيطه يعني. فبقيت هسافر بقى الجونه، امثل هناك 6 شهور واسيب الدراسه. في الجونه؟ كانت في الجونه. التصوير كله كان في الجونه. 2004 كان في الجونه. ما بيخلوش اي حد يهوب ناحيتها تصوير. يعني الجونه كانت بتاعتنا سنه 2004. 2004 كانت مفيش غير اوتيل واحد اصلا في الصحراء. كانت لسه. وهم كانوا ساعتها بيحاولوا يسبورتوا اصلا الحته بتاعه الفن جامد اللي انا سمعته. وكانت مشفره. واول اسبوع تصوير فتحت خلاص، بقت مفتوحه على النايل سات. كانت اول زمان كانت مشفره MBC. ياه حظنا احنا بقى ان الناس شفنا، وان والدي الله يرحمه يشوفني بتاع. هحس يعني الواد ده هيبقى حاجه وتنبأ لي. حلوه. ده بس ده معناه ان انت عمرك ما اشتغلت حاجه غير التمثيل بقى يعني. انت خلصت تراك دخلت. هو حتى ما خلصش اصلا، ده هو في الجامعه لسه في ثالثه كان اوريدي خلاص بيشتغل. اشتغلت. وانت بقى بتشتغل تمثيل اصلا عشان في ناس كتير كانت بتسالني في الموضوع. التمثيل صعب جدا يعني. المهنه صعبه قوي يعني. انا مثلت في 2004، ممكن تكون الناس عرفتني 2017 ولا 2018 ما اعرفش، بس يعني
الموضوع صعب جدا، وانا لما مثلت لقيت الموضوع صعب، لازم اشتغل تاني جنب التمثيل. جامايكا انت من 2004؟ انت كنت هناك. عايز ايه؟ 2004 ده كتير من زمان قوي. يعني شويه حلوين يعني. ولا وكنت حاسس وانا 2004 انا خلاص بقى انا هنزل مصر 18 نجم خلاص، انا بتمثل مع كل الناس. انت بتمثل كل حلقه مخرج سينما، كل حلقه مخرج سينما، احمد مدحت، فخلصت خلاص. كل حلقه فاهم، وممثلين جداد بيتعرفوا عليك، وانت بقى من ابطال العمل قاعد في الجونه. بس بقول لك ايه، هو مش النقله بين اللي دارس مسرح للي بيمثل دراما او افلام او كده هي مختلفه تماما جدا. التمثيل المسرح عن تمثيل الدراما بس هو المسرح يعني. المسرح كده بيأسسك كويس، بس بيبقى دايما صوته عالي وحركات جسمه مبالغ فيها عشان الناس شايفاها عشان انت على الستيج. ممكن تبقى في مسرح صغير وتبقى عندك. بس قصدي النقله دي ازاي يعني؟ انا مره كنت بصور مسلسل، كنا لا ما كنتش معايا الاخوه، كنت انا مع احمد فهمي اللي هو بوظ لي برضو البتاع، كان طالع اخويا فكان اطول مني. المهم وجابوا كنا عايزين مشهد كده، المهم كانوا بيجيبوا حد، عايزين حد مصري في الامارات، فقعدوا يدوروا وبتاع، كان حاجه لاست مينت اللي هو بكره الصبح هنصور، فلقوا واحد مسرحي. فدخلنا بنصور، كنا بنصور في باركينج، ان هو المفروض ايه بيطلع موس من بيعلم عليا وكده في كتفي، فايه جايين نصور المشهد، ف ايه مش عارف ايه، فاحنا كلنا سكتنا كده، ايه ده في ايه فاهم المبالغه دي. فقام جه المخرج قام موشوشني كده قال لي اتقل ده مسرح، ده مسرحي فز يعني، ده بقاله مثلا 10 15 سنه ما بيعملش حاجه غير مسرح، ودي اول فرصه تجيله تلفزيون. فاكتشفت وقتها، انا عمري ما عملت طبعا، ما درستش مسرح وكده، بس اكتشفت ان الفرق رهيب، وان صعب انك تقلب القلبه دي، صعب جدا، واصعب انك تقلب من ممثل عادي لمسرحي كمان، صح؟ لا المسرح ممكن يخليك يعني تبتدي تعمل حاجات علشان انت توصل احساسك للناس، زي ما مونولوج هتقوله، فعايز الناس تحس حاجه معينه، فانت عمال انت عايز تقرب من كله فاهم. فالموضوع بيبقى شو غصب عنك، لازم تتك على مخارج الالفاظ وصوت، قوه صوتك لازم تستعمل كل السنسز، ونفسك ومكانك على الستيج. كمان في اماكن في على الستيج لازم صوتك يبقى قوي في العمق المسرح، في اماكن تبقى ممكن تبقى اهدى، بس في الاخر في التلفزيون والسينما انت المتفرج هنا قدامك هنا. وعيد بقى واعمل اللي انت عايزه. انا اترعبت يعني، كميه ادرينالين خرجت من جسمي، انا مش مصدق. انا بمثل على المسرح وواقف واقول مونولوج قوي ولغه عربيه، فجاه هنا بصور جملتين في مشهد ولسه اول مره، رعب. هو انت كنت ايام ما المسرح بيبقى فيه الميكروفونات المدلدله ولازم لما تتكلم تروح تقف في سبوتايه معينه؟ لا ده المسرح ده كان مسرح اللي هو بتدفع له فلوس بقى وانت رايح تتفرج يعني حاجات. انت اصلا ما كانش في مايكات قصدك؟ لا لازم فاكر ان انت ايامك مايكات الناك مايكس. لا يا ريت لو كانت في حاجه كنا نمثل عادي، كنت بتزعق بقى. لازم تزعق ولازم صوتك يوصل لحد اخر كرسي قاعد، يبقى عارف انت ايه واصل له احساسك. فهي دي كانت المشكله. طب ولو حاجه دراما او حاجه محتاجه؟ صدقني اللي على المسرح، لو واحد بيعمل مشهد في مشاعر وفي دموع وفي احساس قوي، هتبكي وانت قاعد، يمكن يكون اكتر من السينما يعني. بس قصدي وصوته هيوصل لاخر كرسي، دي بقى حرفيه الممثل يعني، ازاي تروح الستيج قبليها وتعمل جنرال كويس، وتعرف اللي كده الاستاذ انا ممكن اتقدم خطوتين في دي علشان احس صوتي، مش تقعد تتكلم مع المخرج وتقعد تتكلم مع اسمها ايه بالبلدي كنا بنقولها، تدوس الخشبه كده، تدوس المسرح، تشوف ايه، تحط اكسسواراتك فين. دي برضو كانت حاجه صعبه، لكن لازم الممثل يمسك اكسسواراته في البروفات، فمش مشكله نبقى نجيبها يعني. فلا كل شويه لازم تمسك كنت بمسك كشاف، المفروض اخش مكان ضلمه وانا انوار بننور بعض وبنمثل. ايه ده يا جماعه؟ بس ده انت بتركز على ايه ولا ايه ولا ايه؟ فاهم قصدي؟ هو اصلا الاول باب في كتاب ستانسلافسكي اللي هو اعداد الممثل، ده التركيز،
ازاي تركز في حاجه، ازاي تركز في حاجتين، في 3، في 4، في 5. دي اللي انا كنت بقولها لك في الحلقه اللي هي بتاعت لوس انجلس، لما كنت بقول لك تقف على رجل وترمي ورقه وتحكي قصه بالزبط. وبعدين حد يخش يحكي قصه تانية. بعد كده هتبقى انت قاعد في الست بتاخد حركه، تاخد مكان هتقف فيه، لو ما وقفتش فيه هنعيد تاني. بتاخد لفتك هتبقى على ازاي، ودماغك اصل احنا عدسه 85 فصعب في حركه فيها كويس، فاخد بالك. فكل الحاجات دي تعمل حسابها، هتبقى مركز وداخل مركز في المشهد كمان. طب انا عندي سؤال بقى، انت كنت بتقول ان التمثيل بعد ما دخلت اكتشفت ان هو صعب. ايه اصعب حاجه؟ اصعب حاجه انك تبقى طبيعي. من دي ناحيه صعبه جدا ان انت تحس انت نفسك في الموقف ده هتعمل ايه، مش شخص تاني شويه. يعني انا بمثل كده، انا بحط نفسي في مكان الشخصيه، انا بشكلي بجوارحي بكل احساسي. ماذا لو محمد علاء هو جمال مثلا، او هو خالد، او هو علي، او هو فلان. وبحاول قدر الامكان اشوف اطلع اسوأ ما فيا. لو هو فيلن ولا حاجه، اشوف انا ممكن لو كنت فعلا شرير كنت اعمل يعني. بتفضل كده تدور حاجات جواك، تطور البرسنتج اللي انت مثلا انت راجل طيب، فتقعد تطور شويه في الحاجات. انت نفسك حط نفسك مكانه، لكن لو مثلت شخصيه تانية مش تبقى طبيعي. بس هي المهنه نفسها صعبه. صعبه من كل النواحي على فكره. هي مش صعبه، مش بس مجرد في ان انت طلعت مش صعبه تمثل. بس في الموهبه، صعبه في ساعات العمل، وصعبه في الظروف اللي ممكن تصور يعني لابس خفيف جدا في عز الشتاء. فاهم قصدي؟ يعني كل الظروف عاده بتبقى صعبه. برضو في حاجه تانية انا بحسها صعبه في التمثيل، ان كل مره انت بتخلص عمل انت مش عارف انت هتعمل ايه بعد كده. على طول دي الحاله النفسيه بقى والاجتماعيه دي مش عايز صعبه قوي بقى. يعني انا بجد كل ما بتكلم اكتر بقى مع ممثلين بقعد افكر، بقول الموضوع ده بجد صعب، ان كل شويه انا بخلص حاجه انا مش عارف اصلا هي هتضرب ولا لا، ومش عارف ايه اللي جاي بعد كده وايه اللي هتتشاف ولا لا. ممكن تطلع، هي ممكن تبقى انت عامل دور خيال احلى دور في حياتك وما يتشافش. في كتير بجد دمها تقيل، كسرت قلب بقى معلم. في كتير قوي. يا احمس هو انا دوست على حته معينه. انت دوست عليها احنا الاثنين. فاهم هو يعني سنه لابسين فساتين في عز البرد. اركب الحصان، انزل من على الحصان. لا كنت مصاب انا برضو، كان عندي في الركبه اصابه. بس بقول لك ايه بقى، جامايكا حصل له طفره رياضيه بعد أحمس مخيفه. يعني وقت احمس كان طويل بس دلوقتي فاهم نفش. عارف انت الديك لما ينفش كده؟ والله العظيم فجاه شفته بعد ما رجعت من امريكا. ايه من انت ايه؟ هي الاجازه بتاعتك دي كانت اجازه عندي. ايه على فوق ولا؟ بس على فكره انا مصدق جدا، لان انا بقول لك انا اكتر حاجه شفتها لك اتبسطت فعلا لما شفتها كانت الاختيار. اوكي. وانت كانش جسمك كده وقت الاختيار؟ لا خالص. فانا عشان كده لما شفتك النهارده اصلا قلت هو انا بقى مالي فريم. بقول لك انت الاختيار بهدلك؟ لا ما بهدلنيش. بهدلك بره التصوير؟ لا والله كان الناس بتشوفني شيخ حمام فاهم، بيندهولي حتى بس ما كانش فيه هجوم. لا ازاي؟ الناس كانت مبسوطه. في مصر بتتاثر بس عارفين انت مين، عشان بنعمل شخصيه حقيقيه ف الشخصيه اوكي فهمتك. كانوا بعمل ده شخصيه فلان في مسلسل عمل كده فرخمت عليهم جامد، لكن هو ده شخصيه حقيقيه. ايوه فعملته تمام ومشيت. منطقي جدا اللي انت قلته دلوقتي. لان انا ايام نسر الصعيد قبل ما اقلب ابقى بني ادم كويس، انا كان بيتسبلي في الشارع. يعني مش عايز اقول لك هو انت ليه قطعت رجل مراتك يا حرام كده فاهم. ايوه بس انت عندك حق. انت غالبا عشان انت كنت بتمثل شخصيه حقيقيه فالناس اكيد شايفين ان مش انت الشخص ده. أيوه. بس انت مثلته حلو قوي. ما كان صعب جدا اصلا ان انت تصدق نفسك انك بالفكر ده. دي كانت مشكله شويه، ما لازم احبه ضد نفسك علشان امثله كويس. هي دي بقى اصلا حاجه تانية من صعوبه التمثيل. هو بيمثل ممكن تحب شخصيه مش مكروهه في كل حاجه. يعني كل حاجه هي لازم يحب الشخصيه المكروهه دي. انت لازم تحب حتى لو ما حبيتش الشخصيه بتحب غالبا التعقيدات اللي جوه الشخصيه.
اللي هو هو انت ده بتحب منطقه كمان. بالظبط. فساعات يقول لك خلي بالك، يعني انت هتحب منطق شخصيه ارهابي بجد والله فعلا بيحذروكوا كمان من كده. لا هو احنا كده الموضوع اصله مش ناس شويه بتكبروا، اللي هو تروح بقى عند دكتور نفساني وتعمل، مفيش الكلام ده. انت بس بتذاكر كويس، مفيش الكلام ده اصلا، مفيش الحاجات دي. انت ممكن تعيش بجوه وانت بتعمل همام عطيه، تبقى انت مودك كده، نظراتك فيها شويه حاجات، في شويه حقد، في حاجات، في طريقه كلامك في البيت اثناء وانت في شغال. يعني دلوقتي بعمل شخصيه مثلا كئيبه جدا يعني يعني حتى انا مراتي بتقول لي ايام اختفاء كنت بعمل بقى رسام وبرقص تانجو وبتعلم تانجو في الزمالك واروح مش عامل فكل يوم سيشن. تخش لها البيت بقى مهيصه حطينا من ده كتير يعني حلو، دور حلو قوي. كنت مبسوط. فانت ساعه العمل وتبقى في مبسوط، بس كانت همام عطيه مفيش جو رخمة الشخصيه شوية. بتركب الواحد وبتفضل راكباه والجو ده دي بيعه فاشله أنا بشوفها ولا يعني. حتى في المسرح. لا بس بحس في المسرح انت الشخص اصلا لايف، فسهل قوي ان انت يعني، وبتعملوها كمان كل يوم لسنين، فيعني صعب قوي ان انت ما تبقاش فاهم الحاجات تبتدي تخش في بعض. لا هو ما اعرفش دي بيفكروا فيها ازاي، ما اعرفش، انا ما جربتهاش. انا دي طريقتي في الشغل ومش شايف ان الموضوع بيبقى انت ممكن الماكسيموم اللي انت تبقى بتعمل شخصيه تقعد سنه بتتكلم صعيدي، وتيجي فجاه تبقى بتعمل واحد لابس بدله بقى وبتاع، وتيجي تتكلم تقول لها لا، فاهم؟ فتلاقي لا دي طلع صعيدي تلاقي لسانك لسه ايوه لسه ده اخرك يعني، ده اخرك اللي انت في حاجات في حركه بتعود تعمل حاجه فتلاقيها ايه تعملها كده، ايه ده انا عملتها بتاعت المسلسل التاني. ايوه ده لكن ده تركيز. لكن تروح للدكتور نفساني يخرجك من الشخصيه، يعني ايه يعني انا هبقى همام عطيه همشي في الشارع افجر نفسي، فاهم؟ يعني اكيد لا، بس لازم اذاكر كويس، لازم اقرا عنه كويس، لازم اشوف الناس بتتكلم عليه قد ايه. قريت حتى التحقيقات، اعترافات مراته بتتكلم ازاي، وكونا شكل انا ودكتور بيتر اللي هو عنده ملكه. بيتر مين؟ اللي احنا نعمله بالشكل ده. بس هو بصراحه بقول لك ثاني، لا انت كانت بجد حلوه فعلا، كان حلو. بما اننا اصحاب بقى، فانا عارف ان انت مش بس بتمثل. مره كنا قاعدين كده وراني اغنيه هو اللي عاملها اخراج مش عارف ايه هواياتك التانية غير التمثيل؟ انا في فتره التمثيل هواياتك التانية جوه جوه عالم الفن وبره عالم الفن. انا حبيت كل حاجه لما دخلت تمثيل باكج. لان انا قلت للدكتور خليل مرسي الله يرحمه، قلت له انا عندي نص قريته لكاتب اسمه بيتر توريني نمساوي اسمه صيد الفئران، انا عايز اعمله. قال لي هتمتحن بيه اخر السنه؟ قلت له فما كانش في طلبه بتخرج، لازم الدكتور هو اللي يخرج لك العرض. فقلت له انا عندي تصور. قال لي لا يا راجل، قلت له عندي تصور. قال لي طب وريني تصورك، لو عجبني خليك تعرض، ومش هقول لحد اللي انت المخرج علشان اللجنه كبيره يعني. فعملت التصور بتاعي في الباركينج في الاوبرا، انا وبنت زميله، والميزانسان بقى وحاجات، ونمثل بقى في الباركينج والناس بتركن. مين ميزانسان يعني الحركه بتاعتنا. هيروح يجيب كوبايه ميه نعمل هنا نحط كذا، ونحط الاليمنتس بتاعتنا في الطوبه دي كانها الجردل ومش عارف اوكي. وفي وسط الناس كده في الباركينج كانت شجره كبيره مشهوره كده هناك في الاوبرا، ودي كان الحاجه اللي تحت ايدي يعني. لو في الشارع هنعمل بروفه في الشارع عادي. فعملت التصور وقلته له في الجامعه، فضحك فقال لي انا موافق. حط بقى تاتش بتاعه كده، وحبيت فكره ان انا يعني ابقى انا اللي بقول، انا اللي مخرج دي. حبيت الموضوع حلو بصراحه. فبدات لما مثلت طبعا بناخد 3 جنيه في البدايات، فانت مش عارف تعمل حاجه يعني. مش عارف 3 جنيه ده اجرك مبالغه ولا انت بتتكلم بجد؟ لا مش 3 جنيه بس يعني أوكي. ولا حاجه يعني مفيش. فحبيت فكره الاخراج، وابتدت معايا الموضوع بكاميرات الصغيره دي، لحد ما حد حاسس ان انا فيها حاجه، وهو اصلا ما كانش معاه فلوس قال لك يعني اديله 5000 جنيه يمكن يعمل حاجه. وبدأ الموضوع كده، وحبيت المونتاج، وانا بعرف امنتج، بعرف اصلح الوان، بعرف
وبعد كده اخرجت بقى 35 مللي كانت ساعتها. عملت اغاني كبيره بانتاج كبير والموضوع تطور معايا. اغاني زي ايه؟ عملت اغنيه لنوال الكويتيه، عملت فرقه ميامي اغنيه، عملت المشا العروج ملحن كبير، بقول لك كله مفاجآت يا ابني. هو عملت لاحمد جمال اغنيتين في هولندا، عملت حد في الكويت اسمها انين اغنيه حلوه. بتكتب اسمك ايه في التتر؟ في الاول بقى كنت عايش جامايكا واعمل فيها جامايكا فجاه كده لما شويه الواحد كبر وبدا ابتدت تطقطق ما صحش كده. محمد علاء. قلت محمد علاء بقى ده اسمي، ما يبقاش يعني بتقولوا لي جامايكا ده بره، الناس لازم تعرف اسم حقيقي. ولحد النهارده انت بتعمل كده؟ اوكي. فانت لحد دلوقتي لسه موريني اغنيه من اسبوعين 3 بتاعت كاس العالم. دي كانت حاجه كده في السريع بتاعت كاس العالم. حاجه في السريع كده. فانت كده بحب الاخراج وهخرج، يعني هيجي يوم وهخرج فيلم ان شاء الله. هبقى انا بنتجه بقى. اوكي انا موافق. انا عندي الورق بجد. والله. يلا يا باشا احنا كده. عايز تيجي تتفرج؟ انا ممكن اجي اتفرج فعلا. بس انت كده، فانت كده دلوقتي بقى في الاخراج والتمثيل والمزيكا ومونتاج. ده انت عامل فريق فني متكامل. مش صعب يعني، حتى المونتاج فكرة اللي مخرج بقى في البوست مش عارف حاجة تولز، مش عارف ده ايه ممكن يحصل ايه، دي برضو شيء هيخلي الاوبريتور اللي قاعد يعني لا والله مش هينفع، لا ينفع. لا حاسب، فاهم؟ لا حاسب خالص وانا هعملها لك بايدي. بتفرق طبعا. طبعا في اي حاجه جديده، في اي حاجه بيزنس او اي حاجه حتى فنيه داخل فيها جديد، لازم تبقى انت بتعرف تعمل نوعا ما معظمها بايدك. ساعات كتير الناس بتبقى عايزه تعمل حاجه في خيالها ومش عارفه تنفذها ازاي. هتحط الكروما فين، هتحطها الاوفست فين، هتعمل يعني طب ماشي ده هيطلع الفي اف اكس هيعمله ازاي؟ يعني العلاقه دي كلها صعبه جدا، لازم تبقى ملم بكل المعلومات طبعا. لا بتفرق فعلا. الدنيا ايه بقى بره الفن؟ كوره. ايه دنيتك بره الفن؟ كوره. قبل ما اتصاب كنت كوره على طول. انت اتصبت ايه؟ اتصبت كده مش اصابه كبيره يعني، بس اصابه اللي بطلتني كوره كانت عايزه عمليه في مشط رجلي، وكانت عمليه ساعتها بقى غاليه بالنسبه للوقت يعني، فخلاص باظت الفكره. بس ده كانت الخطه في الاول ان انت داخل تلعب كوره يعني لو شفتنا ايه القطعيه دي كوره. مع ان القطعيه دي باسكت عامه، بس صباح حاربوا كانوا بيجروا ورايا في طيب يا مان ما تعالى بس مره يعني عدى علينا ولا عليش. حلو الباسكت. ما لعبت مع اصحابي عادي بس كوره. طيب الفاموليا بقى. اوكي تعالى لي في الفاموليا بقى. انت عيلتك مكونه من 4 افراد، انت ومراتك ومها وانا ومها وعبد الله وعليا. عبد الله وعليا بقى. انا عارف ان عبد الله عامل قلق، بسمعك بتتكلم عنه كتير. ليه كده؟ هو اللي عامل قلق اكتر عليا، يعني عليا قويه. اصغر واحده 8 سنين ونص، بس تمشي البيت كله ما شاء الله يعني. عبد الله دماغ في حاجات مني كتير. انا فكره كنت هقول لك انت دماغ اصلا عادي يعني. متخيل. وبرضه قليل في الكلام، بس عمال بيخش جوه حاجات كتير يعني. مره يقول لي ساينس، انا بحب قوي، بيحكي لي ايه بيحصل ايه ودي بتتكون ازاي وبتحصل بعد كده ايه، وبيقعد يحكي لي حاجات. هتقولي بقى نتكلم انا وهو. هتخطط له حياته؟ لا مستحيل. لا مش هعمل كده، انا سايبه خالص. عايز يلعب كوره بيلعب كوره دلوقتي في اكاديمي وده. عايز تعمل طب اقول لك حاجه، من يومين انا يلا بيدو يلا ننام، ديدو يلا ننام. قال لي طب تعالى عايز اسمعك حاجه. اسمعك حاجه. فقلت اسمعني اوديو. بيسمع راب وبيسمع حاجات. عنده كام سنه معلش؟ 12. بيسمع راب الباني، بيسمع كل عامل زي الماني. انا عامل زي انا كنت في وانا في صغير لحد ما كبرت دلوقتي انا بسمع حاجات من اي حته يعني. ممكن فجاه اسمع تراك اشوف مين ده، الاقيه مثلا من مالي، فاجيب ألبوم اسمعه كله مش عارف اخلص، اقول له بس اشيل له تراكين هم دول اللي حاببهم، اروح حاطط التراكين في بلاي ليست. واحد مش عارف ايه مغربي مولود في هولندا بيتكلم هولندي،
اسمع يعني ما عنديش بسمع بره اكتر من مصر يعني كتير. فهو بقى زي كده فقال لي تعالى اسمعك. فبص كده على السكرين لقيت البرنامج الجديد منه. طبعا انا كنت بعمل عليه بيتس وانا صغير، ما تهزرش. اسمه فروتي مش لوبس. بيسمعك حد، بيسمعك نفسه. فمركب سنير. فقلت له ايه ده؟ قال لي انا لسه بكتشف البرنامج. فقعدت معاه شويه، المفروض ده يدخل ينام، فقعدت معاه شويه اقول له اي نصيحه تنفعه. لو انت عايز تعمل بيتس لازم بيتس تبقى في دماغك، تلعبها حتى برجليك بايدك، عشان كده تركب تشوف الاصوات دي فين وتحطها وتغير. ممكن تعمل ترانزيشن هنا، ممكن ما تعملش، يعني حاول عشان تبني بس الذهن. ده عنده 12 سنه اللي انت بتحكي معاه. اتفرج على تمبلتس حد عمل وشوف هو عامل ايه، الافكتات حاططها ازاي. يعني قعدت اقول له شويه حاجات. يمكن انا بحب مزيكا جدا، فهو فجأة كده قال لي تعالى اسمعك. ده حصل ده لسه من يومين. ألبانيا. فهو شكله كده يعني هيبقى شبه. ايه الكونكشن بين علاقتك بعبد الله وعلاقة باباك بيك؟ بس علاقة ابويا الله يرحمه بيا كانت عايزني يبقى احسن حد في الدنيا، بس بالطريقة اللي هو شايفها احسن حاجة. اللي كان زمان اللي بيلعب كورة ده بيبقى دايما الفاشل اللي ما عندوش دراسة كويسة، ودي كانت حاجة عامة يعني في مصر، وما كانتش حاجة كويسة. يعني يكاد يكون كل الناس اللي بتلعب دلوقتي بروفيشنال في مصر او محترفين بره، في ناس افضل منهم 200,000 مرة في مصر ما خدوش الفرصة دي او عندهم عوائق حصلت يعني. فالاهلي كانوا عامل رئيسي جدا، خصوصا اللي بداية اللعبة هيبقى في ثانوية عامة، بداية اللي انت لازم تلعب دلوقتي. لو ما لعبتش وانت 16 سنة وقت الدراسة 15 سنة مش هينفع تتعلمها. فكان دايما كده، فمش هعمل كده اكيد يعني. عبد الله هسيبه خالص لحد ما هو بنفسه يجي يقول لي انا عايز اعمل كذا، انا عايز ادخل كذا، حتى لو هيجرب في حاجات ويفشل فيها ويشيلها خالص من دماغه ويشوف حاجات تانية، انا معاه في ظهره لحد الاخر. مش راسم له حاجه لا سايبها، انا سايبها هو شوف هو فين، انا هساعده بكل اللي اقدر عليه. ما عندكش اي حاجه؟ لا هو زي ايه مثلا يا استاذ يعني ناصر؟ لا ما تاخد ادي ده عيب الصداقه. لا يعني قصدي شغلانه معينه مثلا انت بجد مش هتبقى مبسوط. لا انا شايف ان هو هيبقى عنده رؤيه، يعني عبد الله عنده وجهه نظر. يعرف يكتب قصه مثلا. مره قال لي انا الفت قصه وعايزك تسمعها، فحكاها لي الكلام ده من 3 سنين. تشجعه بقى. فيعمل كل حاجه. تعالى لي بقى في الاخر قول لي، او يمكن انا هشوف بعد كده لو هو حب المزيكا اكتر، حب ايه اكتر، مشي في الكوره اكتر. بس مش ساعات بتحس ان انت ممكن يكون سبب من الاسباب ان انت كنت مستحلف تخلص التمثيل وتعمل كل ده، ان انت فتحت سيكشن جديد وكل الكلام ده؟ بص اللي هو يطلع ممثل يعني. لا انا قصدي ان انت مش حاسس ان انت ممكن يكون سبب من الاسباب ان انت فضلت مستحلف ان انت تعمل قصة التمثيل مهما حصل كان بسبب ان انت اهلك كانوا ضدها، فانت كنت عايز تثبت ان الموضوع هيحصل؟ لا برضه اهلي كانوا ضدها لما عرفوا مؤخرا، ما كانش انا من الاول انا عايز امثل ما كانش قايل لهم اصلا من الاول. انا فاهم، بس ده اللي خلاك قصدي جيت في حتة ان انت ما فيش حاجة اسمها ان انا هستسلم، انا هعملها لان انا مش اوبشن ارجع. انا كنت لو كنت ارجع ما حدش عارف انا اصلا انا ضحك عليهم اصلا. انا كنت احس ان هيبقى شيء يعني ما اعرفش. انا دايما كده بحب اتعلم حاجه او احب نفسي في حاجه، احب اجيب اخرها، شوف امكانياتي فيها اقدر اعمل يعني اقدر اكمل فيها كده فعلا ولا مش هقدر. وكان ممكن اطلع فاشل في التمثيل وانا بدرس واغير كارير. بس انا قصدي ساعات، ومش انا مش بقول ان ده صح او غلط، بس ساعات الاهالي لما بتبقى مش موافقه على حاجه او الضغط ضد الحاجه اللي انت عايزها، طفل بيعند اكتر، بتوصلك لمرحله ان انت بتبقى اللي هو عندك الحته اللي انت بتقول عليها عن نفسك ان انت بتحب التنافس قوي ومش هسيب حاجه غير لما هبقى كويس فيها، مش عشان حاجه، انت عشان عايز تبقى عارف انت لو سبتها بمزاجك. انا كلبشت فيها
يا درجه اللي ما فيش حد مننا في كطلبه بيطلع لرئيس الجامعه يقابله دي اصلا. ما كنت بتقابل اخرك بتقابل السكرتير، انما انت تفضل تطلع وانا هقابله. طب احكي لي حبيبي، قول لي يا حبيبي انا هقول له. قلت له عايز اقابله، هو عمال بقى شغال جامد. فكنت مصمم يعني، مصمم اقنع الناس، ومصمم ان انا حاسس ان هبقى حاجه في التمثيل يعني، مصدق نفسي قوي مع اني ما كنتش مجرب حاجه، ما جربتش قبل كده. لما وقفت على الستيج وحسيت بقيمه الموضوع، حسيت ان هو صعب جدا، وحسيت ان انا لازم ابقى فاهم كتير قوي، لازم ابقى مركز لدرجه ان انا يبقى عندي مثلا تصوير بكره، انا ما ينفعش اتفرج على حاجه في البيت، ما ينفعش اتفرج على فيلم، ما ينفعش اتفرج على مسلسل مثلا 3 حلقات كده اضربهم. خلصت مذاكره وخلاص، ما ينفعش حاجه تشغل دماغي غير اللي انا هقوله الصبح، لان فجاه ممكن فيلم يطلع حلو اللي انا بتفرج عليه. فصدقني هياخد جزء كبير من اللي انت سايبه في دماغك وتتاثر بيه، وهيخليك مش 100% مركز الصبح. في حاجه اثرت، خدت حته كده مليتها، مش عايزها، مش محتاجها دلوقتي خالص. بعد ما اخلص خالص اليوم وما عنديش بقى، عندي اسبوع اجازه، بس ده متعه جدا لان انا اشوف حاجات. الكنبه بقى يجي وقت الكنبه، وقت جميل. طب وعاليه ايه بقى؟ عاليه قويه جدا يعني، انا ومها مش قادرين عليها. بتعمل اللي هي عايزاه وقت ما هي عايزه، ده شيء عجيب. بس هو بيقولوا كويس للبنات. هيخش لك هو دلوقتي، خش اللي هي عايزاه صح. لا يعني فظيع. بحاول ابقى معترض، بس المشكله ان انا يعني لو ابتديت تبقى معترض بتبقى انت اللي هو ايه، طب انت لا طب بلاش انت خالص بقى. انا هركز مع التانيين عشان اخد اللي انا عايزاه برضه في الاخر. فعلا ده شيء غريب. انت بتبقى يعني شكلك تافه جدا في البيت، مش عارف يعني مع البنات بالذات. ده انا نجم، فاهم؟ كلمني كويس، عيب. بتبص لي كده عادي، بتخرج معايا بره تقول لي خلاص قوم نتصور معاهم بقى خلاص، يعني دي خروجتي انا، فاهم؟ يعني انت اسكتي شويه يعني، ما تهزرش. لا فظيعه فظيعه دي لذيذه قوي. عندك اي نصيحه ننهي بيها الحلقه للاهالي مع اولادهم في المعامله او التربيه، او حاجه انت بتشوفها بتحصل بين صحابك حتى مع اولادهم؟ والله بص، ساعات الاب بيشوف ابنه عايز يبقى زيه ويمسك شغله ويكمل شغله، وساعات بتنجح الموضوع ده يعني ساعات، بس ما تبقاش متزمد يعني. لو لقيت الموضوع فشل سيبه يعني، مش انت ابوه وانت عندك الواد ده بتاعي، فاهم يعني؟ انا عايز يبقى ظهري ويبقى هو الحاجه فساعات بتنجح، مش ما اقدرش اقول ليه ما بتفشل على طول. ساعات بتنجح، الولد بيمسك شغل ابوه بيكمل وبيبقى حاجه كويسه. بس لما تلاقي الواد مش، او البنت مش حابه، سيبها يعني، حرام يعني. هي احنا هنموت وهم يعيشوا يعني، هتسيبهم عايشين في حاجه وفكره انت تبدا من الاول دي فكره صعبه قوي في الزمن ده يعني. الزمن بيجري بسرعه جدا انك تبدا تغير كارير او تبدا من الاول شيء يعني. عشان كده تلاقي ناس فنانين، اللي دكتور سنان واللي دكتور جراح واللي مش عارف ايه، فجاه كده هو قرر بدري. ده قوي جدا الموضوع ده، وفادهم كلهم اللي غيروا الكارير. فلا ما انصحش لحد يبقى، ممكن تبقى اناني سيكا اللي انت عايزه يطلع زيك، بس اول انت ما تحس للولد لا، سيبه عشان ده هيفرق في حياته جدا يعني. طب عندك اي نصيحة لواحد دخل التمثيل وازاي يحسن من نفسه في التمثيل، وازاي اصلا الفترات اللي في التمثيل اللي هي ما بين عمل لعمل يبقى ازاي بيشتغل على نفسه؟ هو التمثيل سؤال بحر ده، بحر. انت ممكن باختصار انت لازم تبقى مختلف ومميز. صدقني في ناس بتشوف الموضوع ايه ده، انا عندي حاجات بسيطه ودوري صغير. انا كنت زمان بفضل ادور جوه الدور، وافتح المشاهد واقعد اقراها كتير وادور جواها على حاجات تخليني بلمع، اقعد ما بزهقش، في الاخر بلاقي شيء. عندك فايت تاني، انك تقنع المخرج بوجهة النظر دي وتتناقش معاه فيها، والفايت ده ساعات بيبقى فاشل، مش بتوصل فيه الحاجة وانت في البدايات كتير في البدايات. بس لو خدت 30% من اللي انت قلته
اقول له بس بلاش تقول كده، دي حلوه بس دي لا، عشان فايت يعني ما تبقاش بتقول اللي مكتوب. احنا عندنا هوم وورك بتاعنا لازم بندور على حاجات لا المؤلف شافها ولا المخرج شافها. اوكي دي بتاعتك انت، وده التاتش اللي بيخليك بتبقى في جزء ابداعي، انك تلاقي حاجه في المشهد بسيطه مش بياخدوا بالهم منها، حاجات بسيطه قوي. مثلا لو بتتكلم مع حد صاحبك بتقول له اشوفك بكره، جمله بتقول لباسل اشوفك بكره، وانت بتقول له اشوفك بكره عادي مكتوبه في الورق كده، هتقولها عادي اشوفك بكره يا باسل، بقت موضوع تاني خالص، بقى فيها جبر خاطر، بقى فيها باسل ده صاحبك، بقى فيها العلاقه اقرب. تفاصيل صغيره جدا صح جدا بتلاقيها بتزودها او بتشيلها علشان تخلي شكلك بيلمع بس. ودي شويه بالخبره، ما اقدرش اقول الناس في بدايتها هتبقى تعرف تعمل كده، هيبقى كل همه انه يقدر يقول مشهد كويس عشان المخرج ينبسط، المشهد كويس عشان الكوتش بتاعه يبقى مبسوط. بس في الاخر اول ما يجيلك فرصه ده هو اللي بيفرق، هو اللي بيخليك بتلمع، هو اللي بيخليك في عندك جزء ابداع. كلام صح جدا. انك يجيبوك تاني عشان بتبقى اسمها اضافه، بيبقى الممثل اضافه فعلا، مش بيمثل كويس بس، لا ده فعلا بيلاقي حاجات مفيده وبتفيده هو شخصيا وبتفيد العمل. فدي فعلا بتفرق. ودايما كمان الممثل في الاول بيبقى خايف اصلا يتكلم مع المخرج اصلا. انا بقول له ما تخافش بالظبط فايت. وعلى فكره كل ما المخرج بيبقى اتقل واشطر كل ما بيوافق ان هو يسمع منك ويشوف اذا انت كلامك منطقي هيخليك تعمل. لا صدقني الناس بيبقوا خايفين، وخايفين المخرج يقول له انت بتتكلم ما تتكلمش، انت مش عارف ايه، لا ما تجودش وبتاع، ما تخافش. بس في مخرجين بيقولوا كده كتير، بيقولوا ما تخافش فايت، جرب خد 20%، هيكبروا بعد كده ياخدوا 30، هياخدوا 40%، بس ما تزهقش. ان دايما كان بيقول لك ممثل الشاطر في المعهد وفي اي حد بيدرس تمثيل، الواد المستفز ده اللي بيتكلم كتير، اللي بيعرض كتير، اللي ليه قاعد قدام ده. ليه انا بقول لك انا ما بحبش المسرحيه دي، مش عايز ما بحبهاش. ليه؟ اصل المنهج بتاع منهج، انت هتكلمني في منهج، فاهم؟ انا كنت برضو رخم كده يعني، في منهج بتاع بريخت، واحد عظيم كان بيعمل مسرحيات فتره زمنيه معينه، بس كان بيعملها سياسيه وكان عايز الناس تخرج تتظاهر، مش عايزك تتاثر بالممثل. وهي مسرحيات حلوه قوي، بس انا كنت جانب ده يعني ابقى بمثل وبيعيط ويروح ملبسك ماسك كلاون عشان الناس الايهام يتكسر خالص. لو انت حسيت ان الجمهور هيبكي وهو اتاثر، يفتح نور الصاله على الناس. فهو مش عايزك تاخد اللي بيتقال تطلع تعمل ثوره، فاهم؟ فهو كان الماني اسمه بريشت، فاهم؟ بريشت فانا كنت مش عايز اعمل العرض امتحاني في من بريشت، يعني عايز اعمل اي عرض عالمي تاني. لا انت هتعترض على فاهم؟ فلازم يبقى كده. هم دايما كانوا بيحكوا لنا الدكاتره كده، الولد اللي بيتنطط كتير ده هيبقى ممثل كويس. فخليك انت في اونسات وانت صغير، روح للمخرج ما تخافش، قول له. في مخرجين كتير بيحبوا الممثلين اللي بينكشوا في الورق، قول له وما تخافش، هيقول لك لا وحش، ما تحسش ان انت فاشل، لان قبل كل ما بتذاكر بتطلع حاجات هتتعلم وهتعرف الحلو فين، هتدور عليه بعد كده. يعني هي بس ممارسه، وحاجه هتظبط غالبا فيهم، هتظبط. هتلاقي نفسك كده عايز اعملها تاني وتالت، وهتبقى هي دي الحته. اول ما تعدي 50% الولد ده جامد. الناس لوحدها تكتب، كل واحدة هتحبك، لان انت فعلا بقيت طبيعي، لانك حاسس كل حاجه. انت كان نفسك في حاجه عملتها عشان يبقى شكلك، حاسس بحاجه قلتها عشان يبقى تون صوتك حلو. فكل ده بيفرق، بتلاقي نفسك الناس بقت تحبك، الناس بقت تطلبك. لازم يبقى فيها جزء ابداعي. انت فعلا قلتها، انت بقى عندك اضافه، انت بتضيف للعمل. صح. معلومه اخيره بقى، هتمثل اي مشهد مع جامايكا؟ انا هيخشوا بتوع الاخراج تمام يا استاذ، اجي راجع معاك المشهد، هتقوم قايل ايه لو جامايكا معاك في المشهد؟ لا يا جماعه استنوا بس اروح اقعد مع جامايكا، عشان غالبا المشهد اصلا مش هيبقى هو ده، هيبقى مشهد تاني خالص، فاهم؟ تقعد انت تحط افكارك وهو يقعد يحط افكاره بالظبط، ونخش انا وهو على المخرج مع بعض، نعمل احلى مشهد من نقول له بص يا ريس، بص بس اتفرج، ونقوم عاملين له مشهد بسرعه قارينه مع بعض. بالظبط، هو بقى يشوف من وجهه نظر ثالثه، حلو ده، بس خلي دي قبل دي
جرب كده. فخلاص خلصنا، طلعنا بمشهد احلى بكتير من خش بقى تقوم. طبعا طبعا. ف جامايكا ايه الحلم؟ رايح فين؟ مش رايح بعد هتعرف دلوقتي ايه الحلم بتاعك الكبير؟ الحلم يس اني افضل ناجح. ده صعب جدا. تفضل محافظ على نجاحك ولا صعب تنجح جدا. اكتر؟ انجح اكتر واحافظ على النجاح وافضل الناس تحبني لحد ما اخلص خالص، لحد ما اخلص. يعني ان شاء الله تعمل كل اللي انت عايزه ان شاء الله. ده يا ريس تيشرت عليها اللوجو بتاع البودكاسترز. اوكي تمام. ده حضرتك هتمضي عليه، واحنا في السوشيال ميديا هننزل سؤال عن جامايكا، عن حاجه قلتها في الحلقه، هنشوف هنلعب لعبه. اوكي. واللي هيجاوب صح هنختار من الفائزين ونبعت له التيشيرت اللي ممضيه باسمك، هيبقى واحد من الفانز بتوعك. حلو ده. عايز بقى تمضي، عايز تكتب له رساله وات ايفر اللي انت عايزه. انا اكتب له انت خطاط يا ريس ولا ايه؟ شفت محمد دي؟ ايه رايك؟ حلوه بجد حلو. ده انا جنب الكوره والمزيكا والاخراج والتمثيل خطاط. كنت بخطط كده ساعات. مسيو جامايكا نورتنا النهارده بجد. والله انبسطت جدا. واتبسطنا واخيرا عرفنا من هو جامايكا، والناس عرفت من هو جامايكا، ودي حاجه جميله. وان شاء الله نفضل نشتغل مع بعض في كل مسلسلات ان شاء الله الدنيا. ان شاء الله. بجد اتبسطت. انا كمان اكتر. انا كمان. نورتنا. الله يخليك. عالية بتمشي البيت على مزاجها، حلوان اهلي وناسي كلها، بداية حياتي كلها، احلى قسم في حياتي، كان نفسي اكمل فيها. مش محتاجة حاجة، اهلاوي طبعا، ومانشستر يونايتد عشان بس الموضوع. حاولوا كتير يجروا ورايا وانا جريت منهم. الجيم مؤخرا بقيت كل يوم بروح، على طول بتصاب بس مش هسيبها. مشروع تحفة، نفسي يكرر تاني، لازم نقضي عليه.